وأنا أمشي وأنا أمشي وأنا أمشي منتصب القامة أمشي اسمحوا لي غني غنية أنا هلأ رجاء دوري هلأ ريتا خلوني بس غني مقطع منها وكفوا بعدين مقطع واحد معلش ما بدها زقفة ما بدها زقفة
بين ردة وعيوني بندقية، والذي يعرف ردة ينحني ويصلي لإلهي في العيون العسلي. بين ردة وعيوني بندقية، والذي يعرف ردة ينحني ويصلي لإلهي في العيون العسلية. سوا. بين ردة ويصلي إلهي في العيون العسلية. خلينا نسمع أصوات الصبايا أكثر من الشباب. بين ردة وعيوني بندقية، لإلهي في العيون بيننا مليون عصفور وصورة ومواعيد كثير، أطلقت نار علي بندقي. بين ردة بندقية، والذي يعرف ردة ينحني ويصلي لإلهي في العيون العسلية. بين ردة سنتين، وتعاهدنا
على أجمالك. واحترقنا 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 في نبيذ شفاك. وولدنا مرتين في نبيذ شفتين. وولدنا مرتين. اسم ريتا كان عيدا في فمي. اسم ريتا كان عرزا في دمي. وأنا ضعت وهي نامت فوق سني سنتين. وأنا ضعت بردة سنتين وهي نامت فوق سني سنتين. وتعاهدنا على أجمالك. واحترقنا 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 في نبيذ شفتين. وولدنا مرتين في نبيذ الشفتين. وولدنا مرتين. أي شيء غدى عن عينيك عيني. أي شيء غدى عن عينيك عيني. سوى إخفاءتين وغيوب. قبلها هذه البندقية. كان يا ما كان يا صمت العشية. قمري هاجر في الصبح بعيد في العيون العسلي. في العيون العسلي. كان يا ما كان يا صمت العشية. قمري هاجر في الصبح بعيد في العيون العسلي. في العيون العسلي. والمدينة كنست كل المغنين وردت. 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 بين ردت وعيوني بندقية بندقية. بندقية.
إلى أنا يوسف يا أبي. عندما مر النسيم ولاعب شعري غاروا وثاروا عندما مر النسيم ولاعب شعري غاروا وثاروا غاروا وثاروا علي وثاروا عليك فماذا صنعت لهم يا أبي أنا يوسف يا أبي أنا يوسف يا أبي يا أبي إخوتي لا يحبونني لا يريدونني بينهم يا أبي يعتدون علي ويرمونني بالحصى والكلام يريدونني أن أموت لكي يمدحوني وهم أقفلوا باب بيتك دوني وهم طردوني من الحقل وهم سمموا عنابي يا أبي يا أبي يا أبي يا أبي أنا يوسف يا أبي أنا يوسف يا أبي يا أبي إخوتي لا يحبونني لا يريدونني بينهم يا أبي الفراشات حطت على كتفي ومالت علي السنابل والطير حلق فوق يدي فماذا صنعت أنا يا أبي يا أبي ولماذا أنا فماذا صنعت أنا يا أبي يا أبي ولماذا أنا أنت سميتني يوسف يا أبي يا أبي أنت سميتني يوسفا يا أبي يا أبي وهم أوقعوني في الجحر واتهموا الذئب والذئب أرحم من إخوتي أبتي أبتي يا أبتي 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 يا أبتي
أبتي أبتي يا أبتي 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 يا أبتي. هل جنيت على أحد عندما قلت أني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي رأيتهم لي ساجدين رأيتهم لي ساجدين لي ساجدين إلى الصغار الموجودين معنا قبل ما يناموا رح نغني لهم نامي نامي يا صغيري. فيهم يسمعوها الكبار وفيهم يغنوا للصغار كمان بنفس الوقت. بكرة بي جاي حامل غني
يا بحري هلا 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 هلا
اخترتك يا وطني حبا وطواعيا، إني اخترتك يا وطني سرا وعلانيا. Thank you.
ذكرتك يا وطني فليتنكر لي زمني ما دمت ستذكرني يا وطني الرائع يا وطني يا وطني الرائع يا وطني دائم الخطرة يا قلبي وإن بان بعيني الأسى دائم الثورة يا قلبي وإن صارت صباحاتي مساء دائم الخطرة يا قلبي وإن بان بعيني الأسى دائم الثورة يا قلبي وإن صارت صباحاتي مساء جئت في زمن الجسر جئت في عز التعدي جئت في زمن الجسر جئت في عز التعدي رشاشة عنف وغضب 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 أحن طيب خلينا نغنيها كأنه عم نصليها صلاة رجاء بصمت فظيع أحن إلى خبز أمي وقهوتي أمي ولمستي أمي أحن إلى خبز أمي وقهوتي أمي ولمستي أمي وتكبر في طفولتي يوما على صدري يومي وتكبر في طفولتي يوما على صدري يومي وأعشق عمري لأني إذا مت أخشى من دمعي أمي من دمعي أمي
خذيني أمي إذا عدت يوما وشاحا لحبك. خذيني أمي إذا عدت يوما وشاحا لحبك وغطي عظامي بعشب تعمدا من طهر كعبك. وغطي عظامي بعشب تعمدا من طهر كعبك وأشد وثاقي بخصلة شعر بخيط يلون في ذيل ثوب. بخيط يلون في ذيل ثوب عساني أصير إلها أصير. عساني أصير إلها أصير إذا ما لمست قرارة قلب أمي ضعيني إذا ما رجعت وقودا بتنور نارك يا أمي وحبل غسيل على سطح دارك. ضعيني إذا ما رجعت وقودا بتنور نارك يا أمي وحبل غسيل على سطح دارك لأني فقدت الوقوف بدون صلاة صلاتنا. لأني فقدت الوقوف بدون صلاة صلاتنا. هرمت فردي نجوم الطفولة. هرمت فردي نجوم الطفولة حتى أشارك صغار العصافير. حتى أشارك صغار العصافير درب الرجوع لأعش انتظارك. درب الرجوع لأعش انتظارك. وتكبر في الطفولة يوما على صدري يومي. وتكبر في الطفولة يوما على صدري يومي.
وأعشق عمري لأن إذا مت أخشى من دمع أمي من دمع شكرا. ونحن صرنا باخر السهره وعلى امل ان نلتقي في بيروت في القدس او في اي عاصمه عربيه اخرى. كنا صغيرين والأشجار عالية وكنت أجمل من أمي ومن بلدي. من أين جاءوا وكرم اللوز سيجه أهلي وأهلك بالأشواك والكبد. في البال أغنية يا أخت عن بلدي نام لأكتبها. رأيت جسمك محمولا على الزرد وكان يرشح ألوانا فقلت لهم جسمي هناك فسدوا ساحة البلد.
جسمك مسبيا وكان فمي يلو بقطرة شهد فوق وحل يدي وكان جسمك مسبيا وكان فمي يلو بقطرة شهد فوق وحل يدي كفى ووفى. يمكن أحسن ختام أو أحسن كلمة نحيي فيها مارسيل، نقول له كفيت ووفيت. أكيد أنا بعبر عن مشاعر كل واحد فيكم، مشاعر الشكر والتقدير والامتنان لمارسيل خليفة وفرقته وأميمة وكل شبابه. وهو أنا ماشي عم بهمس لي بيقول هدول فرقتي أنا، فرق دايما مارسيل أكيد إحنا خلال الليلتين الماضيتين اليوم أمس والآن يعني قدم الأخ مارسيل أروع ما عنده ليرضي جمهوره ليس فقط في الأردن لكن في كل أنحاء الوطن العربي. أنا متأكد تماماً إنه هو أصدق تعبير الآن في هذا الزمن الصعب الذي نعيشه، أصدق تعبير عن حيوية الضمير العربي وتطلعنا، وهو أصدق شاهد على أن هذا الشعب لا يموت ولن يموت ما دام فيه مبدعين وفنانين أمثال مارسيل خليفة. باسمكم جميعا، باسمكم جميعا، ترى أنا صوتي مثل صوته حلو هلا بصير أغني يعني أنا. باسمكم جميعا نشكر الأخ مارسيل ست أميمة وشربل وبقية الإخوان المبدعين، ولنا لقاء غدا مع فنان من نوع آخر مع الياس كرم. وأود أن أشير إلى أننا سنعرض خلال الأيام القليلة القادمة مسرحية الروائي المصري الشهير ألفريد فرج الطيب والشرير بطولة يحيى الفخراني وسوسن بدر، وهي كوميديا راقية تستحق منا كل العناية والانتباه.
ترقبوا مسرحية الطيب والشرير لألفريد فرج الذي سيصل خلال يومين القادمين. أهلا وسهلا مرسيل خليفي، شكرا لك، وإحنا متشرفين جدا إن